حبايبي حبايبي حبايبي، وحشتوني يا احلى مشتركين يا احلى متابعين. بحبكم بجد بجد بجد، وحشتوني الفترة اللي فاتت ديت. وشكرا على المشتركين الجداد اللي جم، بحبكم. دي بقى فيديو ما يتفوتش في جمصة بجد، والغوريلا دي شكلها خوفني قوي، وجمال البحر تابع الاخر. متنساش الاشتراك واللايك وسبسكرايب. شايفين يا جماعة شكل الغوريلا والكائن التاني الكبير ده؟ بجد منظرهم يخوف، يعني هو داخل كده زي ما انتم شايفين في النجمة، كان محشور ما كانش ايه، كان ضيق قوي. المكان ده يا جماعة هنا في الكورنيش الجميل بتاع جمصة. وبجد جمصة السنة دي بجد تحفة. ما اقولكوش على الجمال والتجديدات اللي بقت موجودة في جمصة. العيش. بحبك يا جمصة. بحبكم يا متابعين يا جمال. وشرفتوني ونورتوني يا أحلى وأجمل وأغلى متابعين. دي بقى هنا الكورنيش بتاعها طبعا هنا. تقريبا كان افتتاح كافيه او حاجة، فكان بقى الناس كتار زي ما انتم شايفين كده. وهنا انا بصور بقى الكورنيش، وكانت بقى الناس كلها ملمومة بقى وكده وايه. وكانوا قاعدين ايه في المكان ده. هنا بقى جمال البحر يا جماعة. انا مهما اكتب على البحر ده، لو انا كتبت شعر مش هديله حقه. البحر ده عامة ده مكان الاسترخاء. مكان الجمال بجد. مكان ان انت بتروح فيه بتنسى اصلا انت مين، وبتحس بالصفاء والجمال الذهني والروقان والسعادة وكل حاجة حلوة. مكان بحر جمصة ده تمام عامة. والبحور عامة، بس جمصة بقى ايه بالنسبة لي للحب. لان انا عشت فيها هنا اجمل ايامي. عارفة اما تمشي بجد على البحر كده، وفي كل حتة تبقى ليك ذكرى جميلة، موقف حلو، ايام الفرحة وايام الجمال وايام السعادة. بجد يا جماعة، احنا يعني انا بنصح بجد اي حد يشوف الفيديو ده ويشوف فيديوهاتي عامة ان هو يسافر ويخرج من منطقة الامان بتاعته، ويشوف بلاد جديدة ويشوف اماكن جديدة، ويستمتع بالجمال والنعم الحلوة بتاعت ربنا الجميل اللي بيديها لنا. شايفين جمال البحر؟ شايفين حلاوته؟ اه البحر ده بقى انت تقعد عليه كده شوية. تحس بالروقان. تحس بالجمال. تحس ان انت كده رحت في عالم تاني خالص. وهنا بقى زي ما انتوا شايفين كده، ده كان في يعني انا كنت مصوره في فتره ما كانش فيه ناس كتير قوي، لان انت لو انت صورت دلوقتي اليومين دول، نهار ابيض. انت مش هتلاقي اصلا مكان اللي انت تقعد فيه او تمشي فيه. بجد ما شاء الله ما شاء الله. كميه الناس الموجوده في جمصة دلوقتي كتير جدا جدا جدا، ثلاثة جدا ها. طبعا على اليمين هنا الحته اللي كنت جايبها دي على المنتدى دي، هنا عندك هنا منطقه اللي هي منطقه بقى دمياط ومنطقه راس البر ومنطقه دمياط الجديده. بجد تحفه تحفه تحفه. شايفين الموج؟ لا وكمان انا كنت مصور ايه في فتره ما كانش فيها ناس، فالميه شايفين نقيه ازاي. وصوت الموج الجميل بقى، وصوت البحر، وصوت الهواء النقي، اللي هو يقول لك ايه الاوبن اير بقى. عارفين انت الاوبن اير ده؟ اللي انت تبقى كده وسط الهواء النقي الجميل دوت، وايه ونسمة الهواء الحلوة اما تيجي عليك كده، وتحس كده بالايه، بالاستمتاع كده والروقان كده. وتحس بالايه، بالفلوجات فعلا المبهجة. وعلى فكرة انت هتحس بالروقان والاستمتاع والفلوجات كمان اكتر واكتر واكتر لو انت اشتركت على قناتي. ان لم تشترك في قناتي يا صديقي سيفوتك الكثير من البهجة والسعادة. فانت بجد يعني خلي حياتك زي رحلة جميلة، زي مغامرة جميلة بتعيشها. ما تخليش كل ايامك اللي هو كل يوم شبه بعضه، وان كل يوم الشغل، وان كل يوم مش عارف ايه. لان بجد ده هيخليك تفقد السعادة. انت حاول دايما ان انت من ان لاخر تسافر كده، تغير جو، تستمتع. يا حبيبي عايز اقولك على حاجة، حبايبي المشتركين هنا، انا عايزكم تكونوا سعداء. فانت دايما السعادة برضو في جزء منها ان انت تكون مسافر كده ومروق. وايه كمان ما تنساش اللايك وسبسكرايب والشير. انا شايفك ها. شايفين جمال المية؟ شايفين جمال الشط؟
ياه على الجمال! شايفين عدد الناس القليل؟ الحتة اللي هناك دي بقى في الطريق ده المنصورة الجديدة بقى، دي برضه تحفة وكومباوندز هناك وبجد تحفة.